توريكم المقادير وطريقه التحضير. السلام عليكم حبيباتي. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم الدجاج محمر بالطريقه المغربيه التقليديه. عندنا هنايا المكونات 12 دجاجه. القياس ديالهم يعني كل وحده كتوزن 2 كيلو وربع، يكونوا قادين باش يجيو ان شاء الله باذن الله حتى في الخطه كتجي مزيان. وبالنسبه للمكونات الاخرين اللي كنديروا، عندنا هنايا البصله، يعني تقريبا ما يعادل واحد 10 البصلات غادي نطحنوهم. وعندنا هنايا واحد الربطه ديال القزبر ومعدنوس مخلطه، يعني كنطحنوها بواحد شويه ديال الماء باش يجينا شويه خفيف بحال هكذا. وهنايا كناخذوا هنا عندنا اللوب ديال الحامض مطحون، الحامض مرقد البنات باش ما ان شاء الله ما تغلطوش على هذه، يعني مرقد، وكنحيدوا ليه اللوب ديالو وكنطحنوه. بالنسبه لهنايا واحد الكركوبه ديال الثومه، كنديروا شويه ديال الملح معها باش كنضعقوها مزيان، كتجينا سهله في الضعيق. وبالنسبه لهنايا عندنا قنور ديال الدجاج، هانتوما البنات قنور ديال الدجاج. وهنايا عندنا الملحه والبزار، عندنا السكنجبير، عندنا الخرقوم البلدي، وعندنا الضويمات ديال الزعفران كيف ما كتشاهدوا معنا. وعندنا هنايا الخرقوم يعني العادي، هانتوما البنات كيف ما سميتو، هانتوما هذا باش كيعطينا اللون، هذا يعني اللون ديال. وبالنسبه ضروري من الزين هنا بالنسبه للضويمات ديال هذا كنور ديال الدجاج، عندنا 5 ديال الضويمات. وهنايا غادي نستعملوا تقريبا واحد 4 ولا 5 ديال الضويمات ديال الزعفران باش يعطينا الملون مزيان. بالنسبه للملحه البنات عندكم سميتو، حيت عندنا هنا الحامض مالح، وعندنا هنا كنور حتى هو فيه واحد النسبه ديال الملحه. والدجاج يعني الملحه ما غاديش نكثروا، غنديروا شويه، يعني غنخليوها هي حتى الاخر. بالنسبه الدجاج راه تيكون يعني مصاوب مغسول بالملحه والحامض والخل، يعني باش ما يجيناش مالح بزاف البنات. وبالنسبه لهذا السمن، حنا ما كنستعملوش السمن حيت بالنسبه للحساسيه، وهذا اللي تيستعمل السمن ممكن انه يضيف واحد كميه يعني قليله ديال السمن. والان ان شاء الله غادي ندوزو لطريقه التحضير. غادي ناخذوا الدجاج، يعني هذه هي الاخت ديالي غادي توريكم الطريقه بالتفصيل. ملي كنبغيو نشرملوا هذا الدجاج كنحاولوا اننا نتقبوا الصدر ديالو، يعني في الاسبوع ديالنا باش كندخلوا التغميره مزيان وتيجي ما شاء الله روعه في المذاق ما شاء الله. هانتوما كيف ما كتشوفوا انها تقبات الصدر ديالو باش ندخلوا التغميره فهمتي، وتيجي شيش يعني داخله التغميره مزيان. نعاودوا طريقه اخرى يعني باش تشوفوا كيفاش مزيان. هيا تعاود لكم الطريقه. هانتوما البنات قبل ما نشرملوا الدجاج كنشدوه وكنتقبوا ليه الصدر ديالو. هي الاخت ديالي غادي توريكم الطريقه بالتفصيل باش تشوفوا يعني كيفاش كيجي، باش ديك التغميره كتدخل مزيان في داك الصدر وكيجي روعه ما شاء الله. هانتوما تجربوا ان شاء الله وغادي تشوفوا يعجبكم ان شاء الله باذن الله. هانتوما الطريقه هذه باش كتدخل مزيان التغميره. هيا توريكم الثانيه، يعني الدجاجه الثانيه، هيا باش توضح لكم الفكره مزيان. هانتوما شو كتدخل الاصبع ديالها باش هانتوما البنات غادي نوضعوا المكونات. مال 2 معالق تقريبا ديال الثومه،
كنضيفوا عليه شويه ديال البصله، يعني الكميه الكافيه. درنا تقريبا 10 البصلات يكونوا متوسطين بالنسبه ل 12 الدجاجه. كنضيفوا دابا الان الحامض، اللوب ديال الحامض، ها هو كنوضعوه. وبالنسبه للوب ديال الحامض، الا بان لنا شي قشور ولا شي هذا يعني دوك العظيمات، كنحاولوا اننا نحيدوهم باش ما يمرروش لنا الدجاج، حيت داك يعني اللوغو ديالو كيجي شويه مر. يعني كنحاولوا نحيدو العظيمات ونحيدو دوك القشور. والان كنضيفوا القزبور والمعدنوس. هما كما كتشاهدوا البنات، كنضيفوا البزار تقريبا واحد 2 معالق ديال البزار. نضيفوا سكنجبير كيف ما كتلاحظوا، ها هو السكنجبير تقريبا حتى هو واحد 2 ديال المعالق كبار عامرين. كنضيفوا الخرقوم البلدي، البلدي. جوج معالق تقريبا يكونوا حتى هما كبار. الان غادي نضيفوا الدويمات ديال الزعفران، شي 4 حتى 5 دويمات، المهم على حسب. نتوما البنات كيف ما كتلاحظوا، ها هو الزعفران، دويمات ديال الزعفران. كنحاولوا اننا نفرتوهم باش ما يبقاوش مكورين. الان كنضيفوا الخرقوم الملون باش يعطينا اللون في الدجاج ملون. نديروا 2 حتى 3، المهم على حسب، حيت بعض الخطرات تلقاو دوك الكويرطات عامرين. الا كانوا عامرين نديروا غير 2، كانوا ما عامرينش كنديروا 3. المهم على حسب، حيت بعض الخطرات يكونوا على حسب الكميه اللي فيهم. وبالنسبه للخرقوم يعني يمكننا مثل ما قلت لكم البنات، بالنسبه للخرقوم يمكننا نضيفوه سميتو على حسب الدجاج، خصو يكون ملون مزيان. اذا كان ناقص في اللون خصنا نضيفوه. بالنسبه للكنور كنضيفوا الطماط ديال الكنور ديال الدجاج، ونحاولوا انه حتى هو نفرتوه باش ما يبقاش لنا مكور. هانتوما كيف ما كتلاحظوا. ونتمنى ان هذه الطريقه تنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله باذن الله. أربعة ديال الطماط ديال الكنور هما اللي درنا، هما اللي احتاجيناهم. والان البنات كنضيفوا الزيت للبلديه. هانتوما زيت العود، كاس ديال زيت العود، كاس ديال العنبه. هانتوما درنا الكاس الاول
وغادي نزيدو الكاس الثاني على حسب الكميه اللي عندنا، حيت عندنا 12 دجاجه. نتوما بالنسبه لكم البنات، بالنسبه الى بغيتو هي الدجاجه ولا هذه كديروا نفس المقادير، ولكن بكميه اللي هي قليله، يعني اللي تتناسب دجاجه وحده. هانتوما حنا ضفنا عاوتاني الكاس الثالث. كما كتلاحظوا البنات ودابا كنخلطوا المكونات كاملين. الان البنات كنخلطوا المكونات اللي وضعنا كاملين باليد، يعني كنخلطوا مزيان حتى تنتاكدوا بانهم يعني تجانسوا مزيان بعضياتهم. هانتوما كيف ما كتلاحظوا البنات، وإلا كان كيف ما قلت لكم من قبل، الا كان خاصنا الخرقوم كنضيفوه، المهم على حسب. كنجربوا كناخذوا الدجاجه ونجربوا فيها واش اللون هو هذاك ولا لا. هانتوما كيف ما كتلاحظوا البنات، حنا راه كيف ما شاهدتوا راه ما درناش الملحه. هانتوما الملحه راه باقي ما ضفناهاش، ما ضفنا حتى شي يعني مقدار من الملح، حتى نشوفوا ان شاء الله المذاق الذوق ديال هذا واش يعني ديال كيف ما كتلاحظوا البنات. هانتوما الخليط احنا خلطناه. بالنسبه للضامه ديال هذا كنور ديال الدجاج كيخصنا نصاوبوه مزيان، يعني راه حيت بعض الخطرات ما كيتسلقش، فهمتي، يعني خصنا نخلطوه مزيان. دابا بالنسبه من كملنا الخليط كامل ودقناه لقينا بان ناقص شويه ملحه، احنا دابا عاد نضيفوا الملح. هانتوما حنا غنضيفوا تقريبا هي معلقه ديال الملحه، معلقه ونص تقريبا. هانتوما كتلاحظوا البنات كيف ما كتلاحظوا البنات. هانتوما الخليط احنا خلطناه. بالنسبه للضامه ديال هذا كنور ديال الدجاج كيخصنا نصاوبوه مزيان، يعني راه حيت بعض الخطرات ما كيتسلقش، فهمتي، يعني خصنا نخلطوه مزيان. دابا بالنسبه من كملنا الخليط كامل ودقناه لقينا بان ناقص شويه ملحه، احنا دابا عاد نضيفوا الملح. هانتوما حنا غنضيفوا تقريبا هي معلقه ديال الملحه، معلقه ونص تقريبا. هانتوما كتلاحظوا البنات. الان البنات هانتوما كيف ما كتلاحظوا ها هو الخليط يعني جاهز. ملي جينا كنجربوا في الدجاج لقينا بان ناقص شويه اللون، راه حنا زدنا ضفنا واحد جوج ديال الخرقومات. هانتوما الملون ضفنا جوج. والان غادي نوريكم كيفاش الطريقه كيفاش تنشرملوا بها الدجاجه البنات. هانتوما كيف ما كتلاحظوا كناخذوا الدجاجه من بعد ما تقبناها كيف ما قلنا لكم من قبل. هانتوما كنحاولوا اننا ندخلوا هذيك التغميره في داك الصدر ديالها، في داك اللي تقبنا. هانتوما كيف ما كتلاحظوا وكندخلوا مزيان. هانتوما البنات كنحاولوا اننا ندخلوا التغميره مزيان في الدجاج، حيت الدجاج الا ما كانش مدغمر مزيان راه ما كيجيش بواحد المذاق رائع. هانتوما البنات كيف ما كتلاحظوا كندخلوه مزيان ما بين الفخيطات ديالو
وهنايا جيت السدارو هادي خصنا ضروري ندخلو الدغميره. هانتوما كيف ما كتلاحظوا هي الطريقه ديال التشرمي الدجاج، الطريقه المغربيه. هانتوما كنحاولوا اننا نشرملو مزيان. هانتوما كيف ما كتلاحظوا البنات اللون ديالو ماشي باش كيجينا في التحمار مزيان. بغيتو طيبوه وتحمروه سميتو، بغيتو تصيفطوه للفران حتى هو تيجي رائع. هانتوما البنات غادي نوريكم الدجاجه الثانيه باش تشوفوا الطريقه مزيان. هانتوما كندخلوا التغميره مزيان كيف ما قلت لكم يعني من قبل. هانتوما كتدخلوه مزيان كيف ما كتلاحظوا البنات. هانتوما هاد الطريقه هادي يعني جيت سهله. هانتوما كيف ما كتلاحظوا البنات، هانتوما كنحاولوا اننا ندخلوا التغميره مزيان. وبالنسبه لهاد الطريقه هذه بالنسبه للمبتدئات يعني راه غتكون ان شاء الله طريقه ناجحه من اول تجربه. نتمنى ان تنال الاعجاب الجميع ان شاء الله باذن الله. وكنتمنى من الله ان يعني تشاركونا هذه القناه هذه وتدعمونا باللايك وبابوني، ومهم والتعليقات ديالكم ان شاء الله ديروهم في كومونتير. والطريقه يعني بالتفصيل بالنسبه للمقادير البنات غادي نخليهم ان شاء الله في صندوق الوصف بالتفصيل ان شاء الله باذن الله. ونتمنوا انكم تدعمونا حيت حنا باقيين جداد ونكونوا خفاف ان شاء الله عليكم. نتمنى هاد الوصفه هذه تعجب للجميع. وإلا كانت ان شاء الله شي وصفات اخرى راه نشاركوها معكم بطبيعه الحال، اللي تكون هي اقتصاديه وفي متناول الجميع ان شاء الله. ورمضان ان شاء الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحه والسلامه ان شاء الله باذن الله. وغادي نشارككم ان شاء الله. هانتوما كتلاحظوا لا بالنسبه للون ولا بالنسبه يعني التشرميله ديالو كنشرملوه مزيان، حيت الدجاج الا ما تشرملش مزيان ما كيجيش النطق ديالو هذاك. والان حنا دابا ورينا يعني درنا واحد 3 ديال الدجاجات وغادي نكملوا الكميه اخرى ان شاء الله باذن الله ونرجعوا معكم ان شاء الله باذن الله نكملوا الكميه اللي باقا. هانتوما البنات كيف ما كتلاحظوا اننا سالينا الكميه اللي كنا قلنا لكم 12 دجاجه هما شرمناهم كاملين. هانتوما كيف ما كتلاحظوا. والان غادي ندوزو للطريقه باش كنربطوه من الرجلين بخيط ابيض. هانتوما كيف ما كتلاحظوا باش ما يتشتتش لينا في الطياب. هانتوما كيف ما كتلاحظوا البنات، هانتوما كنشدو ليه الرجلين ماشي. هانتوما كتحاولوا انكم تدخلوهم غير بشويه
هانتوما البنات كيف ما كتلاحظوا، وكنحاولوا اننا نجمعوا الرجلين من الجناب. هانتوما كيف ما كنوريكم بحال هكذا، وكنديروا الخيط. هانتوما كنبقاو نلويو حتى نزيروه مزيان، وكنعاودوا نشدوه مزيان من هنا. هانتوما البنات كيف ما كتلاحظوا، هانتوما هي طريقه مفصله وبسيطه. كتشدوه مزيان وتلويو حتى تيتشد هكذا، باش ما يعني في الطياب ما يتحلش لينا. هانتوما البنات ما كتلاحظوا كنعقدو. هانتوما غادي نوريكم عاوتاني دجاجه اخرى باش تفهموا الفكره مزيان. هانتوما هاد الطريقه ديالها كتحاولوا غير بشويه باش ما تقطعش ليكم. هانتوما كتحاولوا معاها، هانتوما كتحاولوا انكم تجمعوها من الجناب وتشدوا ليها هكذا الرجلين. هانتوما كتلويو الخيط عدة مرات باش ما تحلش لينا. من طبيعة الحال يعني ملي كيطيب، اما الا طيبتوه في الدار مثلا في طنجرة ولا هادي راه ما كيتحلش، الا كتوه مزيان راه ما كيتحلش. ولا بغيتو تصيفطوه للفران يعني كذلك راه ما كيتحلش. هانتوما كتعبدوه مزيان وتسقطوا الخيط يبقى مجموع. هانتوما كيف ما كتشوفوا البنات. ودابا غادي نكملوا الكميه بنفس الطريقه ان شاء الله باذن الله. هانتوما كيف ما كتلاحظوا، ومن بعد غادي نشدوا هادو يعني قشيوشات ديال الدجاج، يعني كتكون من عناقات وقنيصه والكبده. كنشدوا يعني الشرموله البصله وهذا، وطريقه التحضير ان شاء الله باذن الله غادي نقدموها لكم ضروري ضروري. يعني اي حاجه غادي. بالنسبه للبنات القشيوشات اللي ديال الدجاج غادي نديرو لهم هاد الشرميله هذه اللي شاطلنا، وغادي نزيدو عليها شويه ديال البصله كيف ما كتلاحظوا. هانتوما شويه ديال البصله غادي نزيدوها باش تغمر لينا مزيان، باش تجي عاقده. هانتوما البنات شويه باش تجينا مدغمره. كنزيدو شويه ديال السكنجبير، تقريبا معلقه. كنزيدو شويه ديال البصل، تقريبا هي نزيدو واحد رويس المعلقه ديال الملحه، حيت ديجا راه فيها الملحه. هانتوما هما الكانصات كنقسموهم بهذا الشكل هذا. شوف العناق حتى هما بهذا الشكل. هانتوما كيف ما كتلاحظوا البنات صافي كنرقدوهم هذيك الرقامه وديك الشرموله. كنشرملو هادو بوحدهم، يعني الكانصه مع العناق حيت كياخدو شويه طياب. اما بالنسبه للكبده حتى هي كنقطعوها طريفات هما متوسطين. هما كيف ما كتلاحظوا البنات الكبده هي طريفات صغار. هانتوما
حطينا طريفات صغار هاهي، وغادي نشرملوها بوحدها حيت هي ما كتاخدش وقت طويل في الطياب. هي كطيب هانتوما كيف ما كتلاحظوا. هيا غادي نشرملوها. كيف ما قلنا البنات، هانتوما الكانسه مع العناقات بوحدهم والكبده بوحدها مشرمله بوحدها، حيت الكانسه والعناق غيطيبوا هما الاولين حتى تيقربوا يطيبوا، عاد غادي نضيفوا عليهم. هانتوما البنات كيف ما كتلاحظوا صافي سالينا التشرميل ديال القشيوشات. وبالنسبه للدجاج راه حنا وضعناه في الثلاجه حتى الغدا ان شاء الله، يعني يبات ليله كامله وهو مشرمل باش يجي مزيان. وغادي نطيبو انايا في الفران. وبالنسبه لكم نتوما لكم الاختيار، لا بغيتو طيبوه في يعني طياب عادي وتعاود تحمروه لكم الاختيار. اما انا غادي نديرو في الفران حيت كيجي ناشف وكيجي اروع. و يعني هذا يعني الاقتراح ديالي انا، وما تياخذش الوقت طويل فهمتي، وما تيتشتتش ما والو، كيبقى صايل. ونتمنى من الله يعجبكم تعجبكم هذه الوصفه هذه. وما تنساوش انكم تدعمونا باللايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. هانتوما بالنسبه غدا ان شاء الله غادي نقدموا لكم الطبق النهائي ديالنا كيفاش جا الدجاج، وان شاء الله نتمنى انه يعجبكم. وما تنسوناش في اللايك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. مع يعني رمضان على الابواب، وغادي يكونوا وصفات كثيره ان شاء الله وجديده واقتصاديه متناول الجميع، وبمكونات اللي هي موجوده في كل بيت. ونتمنى ان يعني هذا الدجاج يعجبكم وما نكونوش ثقالين عليكم. وبارك الله فيكم ومرحبا بكم في القناه ديالنا.